السلام عليكم ورحمة الله عزيزاتي، مرحبا بكم في وصفة من وصفات الشيف حليمة. اليوم غادي نقدم لكم واحد الديسير كيجي بالفخيز، وهذه هي الوقيته ديالو، وكيجي صراحة رائع، وكيجي نفس الوقت فيه واحد الطبقة مقرمشة. بالنسبة للمقادير، هنايا كيف كتشوفوا عندي 70 غرام هنا من الشوفان، 70 غرام. هنايا عندي 58 غرام من دقيق الأحرش، دقيق الفينو. هنايا عندي ملعقتان كبيرة عفوا، أو 40 غرام من الزبدة بحرارة المطبخ. هنايا عندي 2 معالق كبار من السكر، هذا سكر ثقيل. نمر لطريقة التحضير. على بركة الله غادي نضيف الشوفان، الدقيق، نضيف السكر، الزبدة. غادي نحاول ندمج هاد العناصر. كتشوفوا بحال ما هكذا. كيف كتشوفوا من بعد ما رملتهم نحصل عليهم بحال ما هكذا، غادي نضيفهم في واحد الصينيه للفرن. كتشوفوا بحال ما هكذا. غادي ندخلهم على حراره متوسطه حتى يتحمروا لينا. ردوا ليهم البال باش ما يتحرقوش. ندوزو للمرحله الثانيه. المرحلة الثانية هنايا كنحتاجو هذا كيلو من الفريس، وكنحتاجو هذا 500 غرام من أو نصف لتر من الكريمة السائلة، القشدة الطرية. غادي نقسم هاد الكيلو ديال الفراغوله او فخيز على كيف كتشوفوا. غسلتها مزيان وقطعتها مكعبات وقسمتها على 3 كيف كتشوفوا. دابا غادي نمروا للمرحله الطريقه. كيف كتشوفوا غادي نضيف في الخلاط الكهربائي، غادي نضيف الفخيز، غادي نضيف عليه الكريمه السائله، نحاول مع قابطه انا بيد وحده الكاميرا وكنخدم بيد وحده. الصراحه مع كنت كنصور بالايباد كنت مرتاحه فيه بزاف، كنت كنقدر كنحطو كنصور بيه الفيديوهات. غادي نسد هنا. كيف كتشوفوا غادي نحلو. كتشوفوا بعد ما هذا خفقته مزيان طحنته كنحصلوا على واحد لاموس ديال الفريس بحال ما هكذا. دابا غادي نمروا للطريقه هذه الثالثه عفوا. ضفت واحد الكاسرونه هكذا على النار، غادي نضيف الفخيز، غادي نضيف واحد ربع من الماء قليل، ربع كاس. غادي نضيف واحد المعلقه من السكر. غادي ندمج هاد العناصر كيف كتشوفوا. غنغطيه وغنخليه تقريبا واحد 4 دقائق حتى ل5 دقائق. كيف كتشوفوا بعد ما مرات هذيك ال5 تاع الدقائق كيف على البوطه صافي ضفتو في هذا الخلاط الكهربائي، وغادي نشوفوا كيف كتشوفوا بعد ما هذا طحنته ضفتو هنايا. غادي نصفيه نخليه حتى تيتصفى ليا مزيان كتشوفوا صافي. وغادي نمروا للمونتاج.
كيف كتشوفوا دابا غادي نبداو بالطريقه. غادي نضيف الكولي ديال الفخيز كيف كتشوفوا. نضيف قطع ديال الفريز بحال ما هكذا. نضيف الكريمه بحال ما هكذا ديال الموس. من بعد غادي نضيف الرقائق ديال هذا ديال الشوفان كتشوفوا عفوا بحال ما هكذا. نعاود ندير واحد طبقه من هذا كريمه او الموس ديال الفخيز كتشوفوا هكذا. نحاول كتشوفوا غادي نضيف واحد كتشوفوا هذا الكولي كنحاولوا نوزعوه بحال ما هكذا. كنحطوا طريفات ديال الفخيز بحال ما هكذا صافي. وغادي نحطوا طبقه الشوفان المقرمشه كتشوفوا هكذا من الفوق. تقدروا تضيفوا على هذه الطبقه المقرمشه، تقدروا حتى تطيب كطيب لينا وكتبرد تماما. كتضيفوا عليها هذاك الشيبس ديك الشوكولا ديك هذوك الشوكولا ديك اللي كتكون صغيره شيبس ديال الشوكولا. انا غادي نستمر في هذه العمليه حتى غنكمل هذه الكؤوس ونكمل معكم الوصفه. كيف كتشوفوا بعد ما زينتهم كملتهم بحال ما هكذا. هذا هو الشكل النهائي اللي كنحصلوا عليه. كيف كتشوفوا كيفاش كيجيونا حتى من هذا داخل ديالو. زينتهم كيف كتشوفوا على هاد الطريقه هذه بهاد ورقه ديال النعناع والفرونغواز عفوا. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتنال الرضا ديالكم، وكنتمنى تشاركوها مع الاحباب ديالكم والاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده على الجميع. وكنتمنى منكم الى عجبتكم الوصفه تعملوا لي واحد لايك، وكنتمنى التشجيعات ديالكم. وسمحوا لي بزاف على هاد الايام ما بقيتش كننزل كل نهار بحال ما هكذا فيديوهات لظروف خاصه. وبالصحة والراحة إلى وصفة قادمة إن شاء الله.